في الميان واتيغن يدري الناس تعدلي تحانوت النساء إن تفكان يانو سيرمي مقورنا مرات سمينو تاورنس تدوس داتا كنت المحل شويه كان ناقصو بزاف ديال تكاتنت الامور، حانوت ين كان ودا دوري البشر ظلنا كلهم خشب تكاتنت والخشب سوك الشيض يمكن ما تسلم كانش تمازر مساعد مع ديك البلاد سازو معروفه سلاغ بالرياح غيفو وهذا. غواص دغن رواج وكانوا سفايدة كذلك غديكس من الاخوان دادغي ديال يمشي الغرب التشريعيه التنيم انهم يساعدونا، هاتين والحمد لله إبت الود نقدروا من تحانوتا نوصفوا احسن صوره. أغاواس نرواجا سفايدة ديكس سيمراو نغ 20 نيت حناي وانسان ميدالتا أسنفارا إيوت سنة دي سمينو ياسايسن تسببتا أري توزا سوير يسببنا أدايت حناي مزنا هذا البرنامج ديال أسنفارا غواص نرواجي كان زيلا مزيان سفايدة غديك سعد لغيت حانوت تينو أيا إغيا دي خدمو جديد يتحونا ميدالتا اسم مشتيقاو تسببتا المدينه كيعطي واحد الوجهه زوينه. 4 شهور من اللي دخل الاقليمي خامد 4 نوفمبر يا نادي وجم وغواسا نرواش سميدالتا توريقنا إقنداس توفكونت إيوينا يتمتلني خدام نيومادلا نغتو سرسنتي الغرفة تسببتا صدغي أغر 20 يون أيدي سفايدانا أرن السيريم أد سفايدان وانساتن يضنين نزيدا بوميا إدزر دريش باقي اغبالو بوميه ويتزر والريش. أرديناغ أغاواس نرواجا غرسة وتاسم قرانا نواني غولو واتيغني وزنس كتدريم نتمازيرتا 98 مليار درهم اكتيرا نسوكواس نو 2020 زوداك تين مالك